أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء مجير. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن وأجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار وأجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر وأجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ وأجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عفي تعاليت يا ملي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجيب.
سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فعال تعاليت يا مطال وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم وأجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي وأجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا علي تعاليت يا على أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ولي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ظاهر تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا عليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيد تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجير
سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تبارك يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج